ليه الناس في أمريكا بتعتمد على الكريدت كارد أكتر من الكاش؟ ايه المشكلة يعني؟ أول حاجة وأهم حاجة إن الكريدت كارد بيبني كريدت سكور لكل مواطن في أمريكا. شكلك فاهم يا نصة. والكريدت سكور بقى هنا حاجة مهمة جدا. لو انت في مصر عايز تروح تسحب كارد او تشتري عربية بالتقسيط او تشتري بيت بالتقسيط، يعني عايز تدخل البنك في حاجة معينة هتشتريها، بتضطر ان انت لا اما يكون عندك حاجة تربطها في البنك كوديعة او حاجة كده البنك ضامن للبنك، او لا اما بتجيب بقى موظفين يضمنوك ويتعهدوا عنك ان انت لو ما دفعتش هم يسددوا. حوارات كده. هنا مش بيحتاجوا الكلام ده خالص. هنا الكريدت سكور ده سجلك او تعاملك مع البنوك. كل ما كان الكريدت سكور بتاعك عالي كل ما كان ليك مصداقية او ثقة اكتر مع البنوك. فالكريدت سكور دي الهوية بتاعتك وسجلك الائتماني اللي بيكون موجود ومكشوف لكل البنوك هنا في امريكا. نقطة رقم 2، المكافآت. هنا البنوك بتمشي بنظام المكافآت، بتشجعك انك كل ما تستخدم الفيزا بتاعتنا في المشتريات كل ما هتاخد نقط. نمرة 3، الأمان. الأمان بالنسبة لتعامل الناس للكريدت أسهل بكتير وأمن بدل الكاش. الكاش لو أنت الفلوس ضاعت منك أو اتسرقت خلاص راحت عليك، لكن لو الكارت نفسه اتسرق أو ضاع أنت في لحظة بتدخل على الابليكيشن وبتوقف الكارت كده بيبقى الكارت عبارة عن حتة ورقة مش أكتر. فالموضوع في لحظة أنت خلاص أمنت فلوسك وأمنت نفسك. وبالنسبة للأمان برضو في حتة إن البنوك هنا بتمنع عملية الاحتيال. إزاي؟ في أي عملية احتيال مثلا أنت جيت تشتري حاجة وحصل نصب او اتسحب منك فلوس اكتر، انت على طول بتقدم شكوى، فهم بيراجعوا العمليه دي خلال يوم او يومين او 3 على حسب ايام العمل، وبيرجعوا لك الفلوس تاني. طالما انت فعلا اتسرقت بيرجع لك فلوس تاني، فالعمليه اسهل. لكن لو انت حصل عمليه احتيال او اشتريت حاجه كاش، طب هتدور فين على اللي انت اشتريت منه؟ نمرة 4، زي ما قلت في البداية خالص ان انت بتعمل ليك كريدت سكور وبتبني كريدت سكور ليك، فكل ما كان الكريدت سكور بتاعك اعلى كل ما كان فيه ثقة اكتر بينك وبين البنك. فبيعمل ايه بقى؟ فبيخليك انك ممكن تشتري الحاجة وتدفع بعدين. لكن لو انت معاك كاش انت ملتزم بالمبلغ اللي معاك، لو معاك فلوس الحاجة اللي تشتريها خلاص فدي تمام، لو مش معاك مش هتشتريها. نقطة رقم 5، لما انت بيكون معاك كاش انت بتشتري هنا وبتشتري هنا وبتصرف هنا وبتصرف هنا، فانت مش عارف انت اخر اليوم صرفت ايه، عملت ايه، رحت فين. ممكن عقلك يجمع كام حاجة كده، ومش كل الناس عندها ذاكرة قوية تفتكر هي صرفت ايه واشترت ايه وعملت ايه. لكن لما انت بتستخدم بقى الكريدت كارد انت بتيجي اخر اليوم بدوسة زرار واحد في الابليكيشن بيبين كل معاملاتك، انت اشتريت هنا، رجعت حاجة هنا ففلوسها رجعت لك، فانت شايف، انت متابع مصاريفك اول باول. عايز اقول لكم نقطة كمان، هنا بقت في بعض الاماكن مش بتقبل الكاش. خلاص انت هتروح هناك هتلاقي في المكن بس انت بتتعامل بالكريدت كارد بتاعتك. طبعا مش كل الاماكن كده. قول لنا في الكومنتات انت بتحب تستخدم في معاملاتك المالية الكريدت ولا الكاش؟